صباح الخير. حط مسألة ما في بالك، موضوع مش عارفة ايه المسألة دي، يعني لو حاسة انها جاية من الستينات. حط موضوع ما في بالك، ولو بتحب إيزيس تعال نشوف هي عايزة تقولك ايه بخصوصه. انا مش هتدخل بينك وبين الطاقة، لان انت اللي الموضوع هيبقى في بالك انت. تمام، انا هحاول بس استشف عن طاقتك من الكارت اللي انت هتاخده، لكن هسيبك انت وايه وحدسك بقى واحساسك ومحاولة تأويلك، لانه الموضوع مش حرفي. اعتبروها كده ايه، لعبة بنلعبها سوا، تحاول تمرن فيها حدسك، واللي هو مرتبط جدا او يكاد يكون هو ذاته قدرتك على التأويل، قدرتك الفطرية الأولى على التأويل. تمام، فالديك بتاعت إيزيس دي ديك شفائية من الدرجة الأولى، يعني روحانية قوي. ف الكلام اللي هنقوله انت ممكن جدا تفهم هو عايز يقولك ايه رمزيا. خلوا بالكم يعني رمزيا عن الموضوع اللي ممكن يكون اصلا اجتماعي جدا او عملي جدا، او يعني فاهم ازاي؟ مش يعني مش شرط تاخد الطاقة للاكستريم الروحي بتاعها او التجريدي بتاعها. يعني لو عايز تاخد المستوى العادي اليومي بتاعك دلوقتي، تقدر تعمل ده، تقدر تستشف من الكارت اللي هو عايز يقولولك بخصوص الموضوع اللي مش اي علاقة بالروحية، وكل حاجة راجعة على روحك في النهاية. بس يعني تعود ان انت تقدر برضو تقرأ الطاقة على سكيل صغير. تمام، لعبة. الحياة بتبقى اجمل لما بنلعب وبندرب نفسنا ونحاول نشوف التارو والكروت والحاجات العظيمة القيمة دي ممكن نستخدمها ازاي، بروح تحرك الطفل الفضولي اللي جوانا، اللي هو بطبيعته الربانية مش عايز الحاجة دايما تفضل جوه قالب هي تحصل بنفس الطريقة حتى لو هي فيها الشفا، لكن نلعب كده شوية ايه، لعب لطيف. تمام، المجموعة الأولى هتكون الكارت كارت مفتاح الحياة اللي على راسه طربوش والكارت التاني هيكون الكارت الدسم جدا ده، اللي هو فيه 3 figures ستات وفي عين بتوتشر وراهم. تمام، دي هحطها لكم ازاي في ال في الديسكريبشن بوكس دي. خلينا نميز الكروت ان المجموعة الاولى الكارت اللي لونه احمر في بيج، لان هو لونه مختلف خالص عن الكارت التاني. الكارت التاني اورنج في اسود اغمق يعني. تمام، ما علينا، نشوف هنقدر نكتب ايه تحت في الديسكريبشن بوكس لما احط لكم الصورة بتاعه الكارتين. تعالوا بقى نبدأ دلوقتي مع المجموعة الاولى. انت اخترت
آم، الفجر، الكارت اللي عليه الفجر بتاع مفتاح الحياة لمنقوش على جدران معبد. هقولك اللي قادرة استشفه من طاقتك، ومش هربطه خالص يعني مش هحاول اربطه خالص بالموضوع اللي في بالك، اللي انت عايز تسمع. إيزيس المقدسة أو ماذر اوف إيزيس عايزة تقولك ايه فيه. فاللي قادرة استشفه من طاقتك حاليا انك ممكن تكون محبط شويتين او شوية، واقف مكانك، بتتروى. حركتك واقفة، بس ده مش بالضرورة يكون احباط او خيبة امل. لا، انا حاساه تروي كده، اللي هو ايه، انا واقف بتأمل. انا نفسي اتناقشت على جدران معبد جنب كل شيء، كل كلمة اتكتبت واتحفرت بعتق وصبر وحب ما كده. بس انا لسه مش فاهم حاجة. مش همد دراعاتي في اي اتجاه لاني بحاول لسه افهم اكتر واعرف اكتر. بس انت حاسس ان انت بقى جواك سكون وثقة، حتى والرؤية مازالت قدامك ضبابية. حساك بتبتكر كل شيء جديد عن نفسك، بتبتكر معايير جديدة لمعرفتك لنفسك، وده مربوط بطاقة القدماء بشكل أو بآخر. الشمس أو الضوء وأنا بسجل الأوديو عمال يتغير بشكل، يعني إضاءة الشمس بتغيب كليا وبعدين ترجع بشكل ساطع جدا. فده مع سكون الفجر من بره كده ووقوفه وثباته، حاسه انه نقل الحركه كلها جواه. يعني في حركه قويه جدا، وفي محاوله كده لرؤيه تتابع الليل والنهار. من مركز ثابت يعني. حاسه انه الفجر بيقول انا
حاجة غريبة، انا يعني حاسة ده جدا. انا بسؤال لكن اطمئنان. انا تايه توهان جميل لكن مطمن. تايه توهان يمكن ما كنتش اعرف ان انا ممكن اتوه في حياتي بالشكل ده، بالشكل العميق ده جوايا، لكن مطمن قوي. اكيد كل الطاقة اللي انا قلتها دي مرتبطة بالموضوع. ممكن يكون الموضوع اللي يخص طاقتك او اللي طاغي على طاقتك مواضيع عادية جدا ويومية، بس انا بقول الطاقة الاوسع. تمام. اللي هيتقال بقى في الكارت هيكون بيخص موضوعك تماما، مهما كان روحي حاول تنزله على ارض الموضوع بتاعك. نوتف إيزيس، عقدة إيزيس. Part of your spiritual destiny involves special relationship with the goddess. جزء من مصيرك الروحي منخرط أو متصل أو متعلق بعلاقتك الخاصة جدا بعودتك لصوتك الإلهي جواك. with the goddess اللي هو ايه، اللي دايما الجودس الجودسز والجودز عموما هم عموما صوت الله جواك، يعني كلمة الله. هم في تعددهم في النهاية بيرجعوا ايه لصوت الله يعني. وهنا تحديدا جادس، فانت مهم جدا تعرف ان انت مرتبط قوي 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 بطاقة الأنوثة جواك في الفترة دي. يعني طاقتك الأنثوية هي اللي طاغية على تشكيل كل حياتك في الفترة دي. This means that not only do you have the important spiritual task of helping her thrive in this world، وده مش متوقف بس عن انك تساعد الطاقة الأنثوية الكونية يعني بس، لكن انت كمان بتستمد منها قوتها وحمايتها ووفرتها، تنتمي لوفرتها. قانون اللامحدودية من قوانين هيرمس، جزء من انك تعيد رؤية الطاقة الأنثوية الموجودة في الكون، بيرجعك تاني لإحساسك وانتمائك واطمئنانك ويقينك جوه لا محدوديتها وجوه وفرتها اللانهائية في كل شيء، أهمهم صحتك وحكمتك. علاقتك الخاصة مع طاقتك الأنثوية مش بس هتشفيها وهتقدم لها خدمة كونية عامة، لكن كمان هتخليك انت كمان تنتملها وتستمد من قدرتها وحمايتها. You are now deepening your connection to the goddess. انت حاليا في مرحلة بتعمق فيها علاقتك وفهمك لطاقتك الأنثوية.
علشان كده انت منقوش على معبد زيك زي الكتابات القديمة، ساكن ومتأمل ومتدبر. واكيد كل اللي انا قلته ده له علاقة بالموضوع اللي انت حاطه في بالك، ولو كان يخص انت هتاكل حتة جاتو فانيليا ولا شوكولاتة. يعني رجع بقى الطاقة، هو ده اللي انا قصدي اعمله في الاوديو كله. رجع الطاقة على الحاجة، يعني بص الطاقة الروحية عظيمة واسعة جدا، رجعها على الموضوع البسيط جدا اللي انت كنت حاطه في راسك، اللي ممكن تقول ايه علاقة ده بده يعني، او اولها ازاي دي. هو ده بقى اللي احنا عايزينه من الاوديو، ان انت تعيش مع الموضوع ده كده وتشوف هتحلها ازاي. تمام، لانه ده صدقني لعبة لطيفة جدا، وهتخليك تفهم ازاي تقرا كل الحاجات حواليك. ماشي يا مجموعة واحد. مجموعة 2 لسه بقول هبدأ مجموعة 2 على امتى او على ازاي، فلقيت 16. تمام، فانتوا تزامن ابن لذينه، والكارت ده اصلا لوحده ابن لذينه، الكارت اللي انتوا اخترتوه. هضطر اعيد تاني لاني ما قلتش ده من الاول. انا هبص على طاقتك، يعني هحاول اوصلك الطاقة اللي انت فيها حاليا، لكن ده ملوش علاقة بالموضوع اللي انت حطه في بالك وعايز تعرف إيزيس عايزة تقولك فيه ايه. يعني انت اللي هتأول الطاقة اللي إيزيس عايزة تقولها لك جوه الموضوع اللي انت اخترته، حتى لو كان موضوع بسيط جدا. لسه قايلة في المجموعة الأولى وانا بقفلها، يخص انت مش عارف تختار هتاكل حتة جاتوه بعد الفطار فانيليا ولا شوكولاتة. تقدر تقول الطاقة وترجعها من روحانيتها العالية قوي دي للموضوع البسيط ده، لانه الكروت في النهاية بتحاول تديك الرؤية دي. فالكارت اللي اخترته تماما هيساعدك في موضوع اختيارك بين حتة الفانيليا البيضة، حتة الجاتو البيضة ولا الشوكولاتة، بعيدا عن يعني بصياغة الموضوع كده، بعيدا عن الرؤية الروحية اللي هتخليك تساعدك تختار بين البيضة، لا بتفاهة الموضوع بانه موضوع تافه وجميل يعني. يا رب اكون قادرة اوصل المعنى. طيب يا مجموعة 2، انتوا اخترتوا الكارت اللي عليه 3 من الفيجرز. الفيجر الرئيسية واقفة في النص، وفي الاتنين اللي حواليها مش باينين زيها، يعني تحسهم أصوات جوه راسها، لكن أصوات رئيسية. أنا حاسة إنه طاقتك قوية جدا، يعني طاقتك فيها تمكين بينك وبين نفسك، كأن انت ابتديت تفهم ازاي توحد اصواتك جواك، لدرجة ان هما رجعوا لأصلهم بتاع يعني انضموا كلهم، اتجمعوا كلهم في ظلين بس، والظلين دول بقيت انت
اللي بارز في وسطهم، انت اللي قادر تقودهم، انت اللي عشان كده الكيتو اللي في النص اللي فوق راس الفجر جواه الرؤية، جواه الضوء، جواه لو كنت سمعت الاوديو اللي هو بتاع الاب في اخره انا شرحت الرمزية دي، رمزية لما الكب ده او القدر ده، السلطانية دي، الكوباية دي اللي هي كيتو او القارب ده، بيبقى خلاص انت وصلت فيه للنقطة، عرفت ان محتاج مركز، محتاج تحط جواه البا بتاعتك عشان تقدر تقرا تستخدم عقلك بشكل تدبري وما تتوهش. وبالتالي بص الرؤية اللي هي الواسعة اللي هي شاملة بقى التلاتة من ورا اصلا، كأنها الهاير سيلف بتاعتك او روحك اللي واقفة تسندك من ظهرك، تجلت وبقت فعلا موجودة في، او على الاقل بتفتكر حضورها في اصعب الموقف اللي بتمر بيها. دي طاقتك العامة. تمام. هقرا لك الكارت بقى وانت ولفه على الموضوع اللي انت اوريدي حطه في بالك من قبل ما نبدأ القراية، ولف كل شيء مع بعضه بقى. Goddess of 10,000 names. شفت؟ مش انا قلت لك انت وصلت وصلت لل10 بالشرح اللي انا لسه قايلاه من شويه. If you have felt constrained by a rule, name or identity and are wishing for assistance in growing beyond it. لو انت حاسس انه انت مقيد داخل constrained، بتهيألي منجذب، يعني حابب ايوه مظبوط. زي ما انا وصلت لمعناها كده، حابب او منجذب او بتتمنى او روحك رايحة ان انت تعرف اكتر عن دور معين او اسم جديد او هوية جديدة. Or if you have sensed a new role or identity calling you into greater expression and would love some divine help in that growth. نفس المعنى تقريبا. This oracle indicates the help you need is already with you, urging your growth from within. لو انت مشدود او منجذب لشيء، لموقف، لهوية، لاسم، لمعرفة جديدة، ف الاوراكل دي بتقولك انه كل اللي انت محتاجه من مساعدة، فاهم ان هي ممكن تكون براك، لا هي جواك انت. تمام.
ف حاجة غريبة، طاقتك غريبة قوي يعني كأنك شايف الصورة دي، يعني حاسس التمكين ده من قبل ما آه، ت ت ت ت توصل له جواك. وده شيء غريب جدا، انا اول مرة اعرف ان هو ممكن يكون موجود يعني. ولف بقى كل كلمة احنا قلناها، حتى لو انت المواضيع دي مش فاهم مثلا احنا بنقول اللي انتوا بتقولوه ده، موضوعي بسيط جدا. ولفه على موضوعك اللي انت حطيته في بالك. تمام. يلا اشوفكم في قراءات تانية يا مجموعة 1 و2.